عليكم السلام، أهلا بكم محبتي في برنامجنا لحظات قرآنية، ونحن في الحلقة 163، ولا زلنا في الرد على ولي العهد السعودي في أكذوبة الإسلام الوسطي، ونحن في الحلقة الرابعة من هذا العنوان. قلنا أن الأساس هنا أنهم يخلطون بين الإسلام والمسلمين. المسلمين فيهم المتوسط وفيهم المعتدل وفيهم المتطرف، فقال لك الإسلام نفس الحكاية، وقلنا أن هذا خطأ وخطيئة، فالإسلام هو إسلام واحد، والمسلمون هم أصناف شتى شأن بقية البشر. لكن من أين نبعت هذه الفرية حكاية أن الإسلام هو المسلمين؟ الحقيقة نبعت مبكرا بعد وفاة النبي محمد عليه السلام، وده يعني اللي بيؤكد أن أفظع ردة وأفظع كفر هو ما يعرف بالفتوحات التي قام بها أبو بكر وعمر وعثمان وتبعه من جاء بعده من الخلفاء الفاسقين. يعني أبو بكر وعمر وعثمان دول أفسق البشر، وهم يتحملون ذلك الوزر الذي ألصق بالإسلام تهمة أنه دين الغزو والفتح والاحتلال وسلب البلاد وسفك دماء أبطالها المدافعين عن بلدهم وسبي واغتصاب النساء. يعني ما حدث من الفتوحات، وهذا هو أساس كل البلاء. صح، اكتسبوا بقى في التاريخ وبقوا أبطال وعملوا كذا إلى آخره، لكن عند الله سبحانه وتعالى ربنا سبحانه هينتقم منهم جميعا، لأنهم أساءوا للإسلام إساءة فظيعة. لأنهم لو عملوا زي ما عمل هتلر مثلا، يعني هتلر قتل مثلا 25 مليون وعمل مبدأ اسمه النازية، لكنه لم يقل مطلقا ان ده كلام ربنا او ان ربنا ان ده هو الدين بتاع ربنا. لا، هو راجل عنصري وراجل مجنون بجنون العظمه، وابتدى يقتل في الناس عشان خاطر المذهب الاخر بتاعه، لكن لم ينسب عمله الى الرب العز جل وعلا. العلم ابو بكر وعمر وعثمان ومن جاء بعدهم انهم قال هذا هو دين الله. تخيل بقى انت قاعد في بيتك في امان الله، ويجي يخش عليك واحد بجيش ويقول لك بس لا اما تسلم لا اما تدفع الجزيه لا اما احاربك. طب يا اخي ده اكراه في الدين، لكن ده اللي حدث. ده بقى الوسيط ابو بكر لخالد، اعرض عليهم واحد من ثلاثه، لا اما الاسلام لا اما الجزيه لا اما الحرب. الله، طب النبي مش عامل كده ليه؟ تشريع القتال في الاسلام هو للدفاع، وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين. فهناك الذين اعتدوا من الخلفاء الفاسقين لا يحبهم الله جل وعلا، خصوصا أنهم فعلوا ما يفعلون وينسبون ذلك إلى رب العزة وإلى الإسلام. من هنا التصق بالإسلام هذا الفعل الفظيع، هذا الكفر الفظيع اللي هو الفتوحات. من بعدها بقى ابتدى ينقسم بقى المسلمين او دول بقى عملوا لهم امبراطوريه ضد الامبراطوريه الرومانيه، وصح بقى دار السلام والاسلام ودار الحرب، ده ممثل للاسلام وده ممثل للمسيحيه، والاثنين يضربوا في بعض الى اخره كما ساد في العصور الوسطى. فمن هنا نبعت حكايه ان اولئك هم مجسدون الاسلام، هم مجسدون لانفسهم، لكن هنا بدات الفريه او الخطيئه الكبرى. في عصرنا بقى، في بعد لما الشيخ ابن عبد الوهاب عمل اتفاق مع الامير محمد بن سعود، والسيف الدم والهدم الهدم على حسب الشعار بتاعهم، ابتدى بقى يكرر ما فعله ابو بكر وعمر في انه يفتح الناس، يفتح البلاد الموجوده ويضمها ويعتبر نفسه هم المسلمون. يعني ما نقرا ابن غنام في تاريخ الدوله السعوديه الاولى، ولما اقرا ابن بشر في عنوان المجد في تاريخ نجد، تلاقيه بيعتبر نفسه هم دول المسلمين، والتانيين كفره يستحلون دماءهم واموالهم ونساءهم وارضهم وياخدوا بلادهم. يبقى هم دول بقى المجسدين الاسلام. وأقيمت الدولة السعودية الأولى على هذا الأساس، والدولة السعودية الثالثة نشرت هذا، أقامت به دولتها عن طريق الإخوان، أنهم اعتبروا نفسهم المسلمين وغيرهم كفرة يستحلون دماءهم وأراضيهم وأعراضهم ودماء وأموالهم. وقال لك احنا بقى المسلمين وإحنا الإسلام.
وتبع كده بقى الجماعات الغربية فرحت بهذا، لأن ده بقى أكبر تشويه للإسلام. داعش بيقول لك أنا دولة إسلامية، والإخوان حركات إسلامية، وقال لك الإسلام السياسي. فأصبح أسوأ ما يفعله المنتسبون للإسلام اللي هم الجماعة المتطرفين الوهابيين، أصبح هذا هو الإسلام. وبيجي صاحبنا بقى الولد ده محمد بن سلمان يجي يقول لك الإسلام الإيه؟ الوسطي. سبحان الله، هذا بهتان عظيم. أهلا بكم أحبتي أهل القرآن، أهلا بكم في موقعنا أهل القرآن، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي برنامجنا لحظات قرآنية. ولا تنسوا المشاركة وأن تعملوا شير ولايك، وكل عام وأنتم بخير، وعليكم السلام.